أزول في اللون. الفيديو اليوم في ثيران تمازيغ 26 سكيل نتلاطينيت كان 26 كان. ثيران نتما زيغت 26 إسكيلن نتلاطينيت كان. فوالا كان 26 كان. أنا وريغ يون الناس تفهمت زعما ما تفهمت فيسبوك ثيران تمازيغ 26 سكيل نتلاطينيت كان تفهم شتا انجليزيت او كنت فرنسيست ما روحم بشير شيرتوك فيسبوك خندن مع كليكين بوان ثيرا نتمازيغت اتسيتيرا. هاد سير كثير. مزورت بغيو ندينيغ أولا يدمرن يعني الصوت هذا بلوس الحوايج نعطينا دينا فاش نتكراوس مي لو نعجبني هي إن ثني دلوني سايت مانقلات إناياس لونيس أث مانقلات فرانسيس لونيس أيت مانقلات. فوالا أشي سينا إناياس أني ذاتن ويد لقمن ثموسني أني ذاتن ويد صفضن لأن كرا قال صفطن قال كرا صفضن ويد صفضن ألن الغاشي. فوالا هاي توريني الدنيا هوية أكون ندبدو جاسبر زمر ما تهرمت أو ندبدو أين أنك ألمير أنا نصاوض أنكتب أمازيغت غنارو أنكتب أمازيغت 26 إسكيلن نتلاطينيت كان. دايا 26 إسكيلن نتلاطينيت كان ولا شي كنيذن بلا يكنيذن لي زاكسون فسيديت لا سيدي نغ التريما لو تريما وين فاش يتعدى الماكلة ألا بوان ألا 26 إسكيلن نتلاطينيت كان. فوالا ذايا
وراه تزعم بليك تسهل باش نارو تمازيغ 26 سكيل سنتيمتر كان. ثورة لازم تعلم إسكيل لاين سلاتينيس ماشي تا فرانسيس، ماشي تا فرانسيس، تا فرانسيس تسوى أكثر في إسكيل سلاتينيس، تا إنجليزيت، تا إسبانيوليت، تا طليانيت، لوروبا، إنا خاطر أكيد طرا، نورمالمون ثلاطينيت ثم زوارت لو كانوا فيها تكتب ستيفينا، هذا شو ستيفينا ولاش عندنا الصوت راه غالبا، فينا واش يقال ثم عملية كيف ولاش تفوك وصعد تيليشارجي إلا جوجل خاطئ، شوفوا صغار كاين أين شوفوا زمر غنروح غندبغي غنروحها الدماغ ميم تليفون ماي ثورة سواء مديكس التليفونية فوالا هاثن وإلا كني ثورة زمر غاد كتب سيس قبايلي ثم كيبغي خصنا انجليزي فرانسيس وزمر طرا باسكو ولاش اكسون سيركونفلكس ولاش اكسون سيركونفلكس ولاش دقس هكا ولاش دقس هكا ولاش دقس هكا ولاش وزمر طرا دونك كتكتب طونديك قبايلي زمرة غادي تكتبها سوينا هي قبايليت زمرة غادي تكتبها زمرة كنتي تشبينا بليك قبايليت يكتب فوالا لا ناكل هنا ولاد ندم اسكلين سلاطينيس ج ا ار ز معاك ذاين كفان نكون وام كيثني قار نكون هكذولا كيثني قار الدمغ اسكيل ويني اسكيل عيني فرانسيس قراش جو خاطر الروميين شعنا راه جو ما راه بغينا جو باغ اكزومبل جون فوالا جون جوان juillet, etc. G, etc. خاطر الروميين وسعنا راه جو ما راه بغينا نكتب جو كتبت هكا يشبح دو جو مينيسكول هكا داكور هذا دونك ويست فرانسيس ستا انجليزيت قرناش جو ام جايين فرانسيست خاطر وسعنا راه جو لي انجليزيين وسعنا راه جو مثلا جون جولاي جون موا جوي اتسيتيرا جو يسقارن سبانيوليت دو قرناس خ عين سواشين تاعنا كني باغ خوليو خوانيتا خوان اي جون مثلا خوان جون مثلا جون كلهم كي تيقال نكون هكذولا كي كبار فوالا صالمانيت قرناس يو باغ اكزومبل يوهان جون عيني وخوان قرناس يوهان قرن يا نا يافون لو كان تروحوا وين صافي بوركوا سبانيول وسعنا راه جو وسعنا راه جو نكتب سلايث نسن سبانيول في المانيا داغن وسعنا راه جو وسعنا راه جو سعان يو ويسعان خو دونك راه نتاكا نكوني نزمر نختار باش راه نختار نكوني بيسك نسعى جو نسعى خو نسعى يو هذا ديجا نسعى جو عيني فرنسا عيني جو فرنسا نسعى جو سين نسعى خو ثلاثة نسعى يو أخلاق ديجا نسعى أربعة نساولن إنزمر نارو إنزمر
نارو. فوالا ياك هكا. هذا 9 4 ياك هكا. يون دسين 3 4. يون دسين 3 4. ثورة ندم فرانسيس وي قارنس كو وي غارنت كو كيش كيزات ان او نغ او وي غارنت كو ميم ريس او غارنت كو وي داغن غارنت كو دي بردان فيش كي كواولن ام تكنيكولور ايتترا بكتيري نكوني اشوف فرنسا 4 يسكلن 4 يناثن باش دنينا يون وساول غنختار ويمدنا قارناس كو اكو دونيت كو غانوي داك غاك بنايا غاختار ندخو سي با نورمال خاطر انو غالا مدن باش تسالف لنا وتسالف لنا ماشي غسور باش نشطوه دونك افهم كو واذا غني ندعم كو باغ اكزومبل قيم ذايي زات ل تسمى طوط ايام بيان سور وين يقارن يكتب ذاكيم هذه ماركي ذاكيم وين يقارن ذاكيم هذه ماركي ذاكيم وين يقارن ذاها هذه قارن ذاها اكسيتيرا زات نتسلطو ثايا علامة غلغد فوالا هاتشان اون فراز جملة كيتقال مفيدة سوا كتاب ستمازيغ قيم ذاهي زات قلني أقلين دا أقلين دا أقلين دا أقلين ذا أتنقل نسعاقل ويني إرمين قرنص شو وي الفرنسيس قال شو خاطر وصعنا راه تشو دونك وي شو لو شا ان شا ان شيان ان شامو ايتترا شو سبانيوليت غارنت تشو مو شا شو فهمتوش كيش كيتساقشيش مو شا شا سبانيول وصعنا راه تشو وصعنا راه شو صعنا تشو كان وي اسبانيول وي فرانسيس وي اسبانيوليت وي ثلاثة ندم تا انجليزيت الانجليز سعان تشو سعان شو الور تشو ذوا يخدمن عم اسبانيول تشو تشايلد اقشيش تشايلد اتسيتيرا تشو تيش كي بغانا نكتبين شو كتبنت اس اش باغي نكون دونك نكون انا على من الانجليز اخر شو شو دونك نسعى كو نسعى قو نسعى تشو نسعى شو باغي نبدلني اق شيش مرنا يستغزف تعرف فين يغال تسقشيش يلصقاو كذا تقشيش دونك نرماد يون سين 3 4 ناطن ثورا يقول هادوا سمي اللي خدمه في الدقس الا جواه من 3 الصباح 4 الصباح اللي غلوزه فوذا عيق عورينا يدو قريو الناس واقيلا الحبس كان غلق كلشي ذاينين رزكا وسير غلق كاين كان ينايد وليد نكيدخو طلع سنين ينايد نكيدخو هاو اللي غاس عيق فريمون يقدم السمانه قيمه السمانه نروحو معنا صدر كاين هاد النعاس نكيدخو سنيغاس عاد كتبها خور نيغاس او نيغاس بو خوب على ما هذا صعطك خوب نيغاس سو خوباس اي شويس نيو خوباس شويس نيو عفا ندخو ريتك انا شويه خو طلمت كان طلمت مليح تاك شويه الشو نمشي ثورا ماكني دخو
مع نكتبها ورايا اش نكتبها يبان مارني غاس هكذا شي كوغال مارني غاس هكا لا شي كوغال دونك قلا غنوفاد 5 ماطن باسكو هو يحكايا شو داغني باغ اكزومبل امشيش انو يستغ زاد انو يستغ في اليوم تمشيش عارفين فهمن بليك إسكيلن ندين سلاطينيت واش يتساوي مطاس نتمسلايين ماشي نتفرانسيس ماشي نتانجليزيت ماشي نتسبانيوليت نتسلاطينيت نتا ديتروسكيين في قاعد نتا فيرغول إيتروسكيين إد يعلم يومي قارن إسكيلن هو المقارنة إسكيلن نتسلاطينيت أشوف أخاطر يتروسكينا يعني لان الجيران رومانيين قطاليان قروما غالبا سني رومانيين شي طوح دمناس ولا ديسكيلني السبعان ارنان ولا سبعان سلاك قلنا فتروسكي قليل وهو اللي يقول لك فلاطينيت ذا شو زيك زكوان سنا سميك تسبن الزمر النف فتروسكي تتوكل دونك نمسفهم إسكيلن تلاطينيت فيرغول ديسكيلن تروسكيت روسكيت فوالا إتروسكيين لاند الجيران رومانيين داكور ثما عقلها نمسح الور تزران بلي كان خير يعني نقدر نوفاد ديجا 9 ياك نوفاد تراه نتبع هكا يون ماجيسكول غادي نكتب اطاس غادي نحاول اطار افار ويخلي افار ومن بعد تجبد غير الهضره فوينين اشوف افار ممكن لا ولا كيسقارن اطار لا ولا كيسقارن افار دونك على تو تونير ومن بعد غادي نقصر فلاس ايتترا ب دو ب لازم ندير ذ كان ماشي ذ خاطر ذ نكوني غندي نقارن ذ باغ اكزومبل ذا كما كان نقارن ذا دونك هادي يغال ذ يفوك ذ لازم عارف ينعل باغ اكزومبل ذا ممكن يقارن ذا فريد نهوني قارن أفريد فنو ممكن يقارن فنو نهوني قارن فنو دونك بوبا باغ اكزومبل أبا البومبا بوبا تبابا يتبابا فرا تزرم غنيك زرم كلمة زي خلينا نسفها نورمالمون في لاقنا خلينا كان ب دونك اثن ب نسفهم ب خ نناد في الداشو ياك زرم خم طرم ما أماكور ماخورن لا ولا في سيقارن أماشور أفكتب أماشور واقيلا أماشور إماشورن مي وريعير الحال باش نفهمش ماش ما المندعن نكون هو تكتب كي تبغى
دونك خايني أتيدي تبع تش. داكور؟ تش إتشا إتشا ثتشا هاكا ذ تش. فوالا. دو ذ دو دو ذ دو يسعى سن ويناثن نسعى دو أرطوان خاطر لا ويك يقارن أرضوان كون يقارن أرطوان لا ويك يقارن أرطوان فو دونك فو باش غير جديد باش نعاد بنو هني فو أرطوان إلا دو أقوران أرطوان باغ إكزومبل إي ذري من إي ذا من ويني دو دوريغ أدوريغ أدوريغ داكور حافنا دوريغ ومن بعد تشوف ديكسيونير نيك ونسبين هاكني غيميدو بدا هاكني بدو تورا إلا يونواول أثيد نبدو بارا مرة نغاول نذكر إيش راه تغرمش إيفان مرة سرنوغ إذا شكوها إيفان مرة سرنوغ إيفان داغني أم ويني نكيني خميني قويني نزرى بلي يكون الحوايج راه نكوني خاطر ثورا نسدو دغ وسن الحوايج راه باغ مرة ديك اسيني فك فكاس إي ريمن د ويا أد ياغ أغروم دوخسوم ذ الفا تا تا إتسيتيرا. الفاطاطا ممكن يقارن الفاطاطا لا نولي كيقارن الفاطاطا إلا قال نزدير ماشي يمكن نكتب بو واحد هذيك تكتب البطاطا استعرض ممكن نقرا هذيك قبايلي ديك تمازيغت فوالا. دونك أيني أزدنا في داشوس إذن ما راك نكتبها ماشي نكتبها إذن ما راك نكتبها وهي وزمير ما غنتغرى ما غندير وهي راه زعما كيقارن وقارن راه دونك ديجا غيزديا ممكن يقال أعرابا يعني تسوالين بفن والحوايج راه ني إلا كسكيلني وين يقارن تا كونسونس علي عمر إتسيتيرا معمر فوالا أدنى نو وايتنيت دونك عندهم معايا كنفكر غير المهم لي زيكزومبل نفكر غطاس بالك دغليت فوالا. دونك نمسفهم من فرانسيس دو اف دو فو إيفان جي دو غايني غ يسعى سين ووال يسعى يوم طبعا ويتلاقوا باغ اكزومبل عطوان يغني نغار يغني غ وبعدين نغار يقول يقوما
ثقوبة. عفن ق أقران أثن ق إيغنيو أقول ميم أقول ميم أقول ميم يقول ميم داكور إتسيتيرا. دونك ق نسعى يون داكور ولا دارتمان اف ف أمينا لوروب أمينا فرانسيسنا اش عيني اش يوم يقرا اش نكون ح نتا عندي دز فاتحه هكا نتا فاتحه نتا نقرا فاتحه ومن بعد غنعثر ندهو لا نتا ندير ساكن نتا فاتحه اتسيتيرا لان والنقطه درتها بح اور تساديو في الليدي ياك نسعى شو نسعى شو نسعى خ نزمر سواكا أدنعل وهي غاش نسميه ه سيتادير ح أسنرنو ح ناطنا دي غال ده. باغ اكزومبل ه أهي شور هي شور هاكا هاهي شور سمنا شو هاهي شور هاهي شور هاهي ضور هاهي ضور نيستور زات نيستور الفعل يقال هاهي ضورت لصقنا كويتا داكور هاهي ضورت هذا نه يسهل الهضرة الهضرة هذا دونك نفد ح نفد ه معاك نخدميت امكن نخدم خو امكن ندير سم ديجا رنوياس ح يخلو سكن ادي غادا سكناتهم رنوياس خ ح يكو يتوغال دشو رنوياس ح يسو يتوغال دشو رنوياس ح يكو يتوغال خو رنوياس ح يتوغال دو هذا نطاهي دور الهضره ايتترا طمعا تبع متبع مرة روح مغو ديكسيونير ني كثيرا تمازيغت تزمر ما تيدامبريميت سيتادير تيطبعت ما تبرينتيمت تزمر اجم تاكن دونك اف سي اش اي اي فان اي ماجيسكول تيشكي هكا اي هكا فوالا باغ ايميل أقمش المال إبين إنيهين إنيهين عارفين دان ج بلس إكواد ج نمسفهم ج أمينات فرانسيس هكا كا نمسفهم يا كان ك أمينات فرانسيس لو l'arnir me l'arnir voilà me ne او يعني قالك ولاش اوك تمازيغ ولاش اوك تمازيغ كي قال كونيهم عبط قال بوف يقارن الكلام عبط يقارن الكلام هذا نقول نقار اظو يقارن دابا كي يقارن اطو مي لا او تمام شلون هو اولا ومن بعد نقار اغروم ونقرر اغروم نقار زوغ عفان ج عفان او عزوغن اتسيتيرا دونك او بو لا غني عفان على من اوروب كو ق عفان ق ر فوالا الر عيني يعني أفنشكا لكني تيشكي نبغى إلا الرو أزوران أصنع الرو
ذر. عرفت؟ إلا رويغ إروي إروي و أقشيش قشيش أي نغاكير داكور يروي مي نقال إروا يفوق دبل إروا نبع ذاين إروا فوالا دونك نسعى رونير سو كيف كيف عارفين يزمر هاديفك سو وين الصوت دا شو إلا عندها زور واحد باغ صوبغ يصوبغ ديجا نسعى أو يصوب نقار يصوب ذاك سار يصوب ذاك سار يصوب ذاك سار نقار تصوب ناكا لا أو نقار روحه يروح نروح روحمت روحنت هاتن ديجا إلا أو إلا رو أزران ميس أو كان وحدس تايني وحدس ويني وحدس يسعى ثلاثة نزمرات الغرس ثلاثة مثلا أم فيرغول أم أنت فرانسيس نزمرات الغرام غرام كراون فهمت لأنه كيقال فهمت مي ديجا إلا أين ثيت نتا لو كيقال نتا أمث نتا إنجليزيت دو بوان think المعنى نص خمم think c'est انجليزي وهي تي اش داكور تي think دونك فامطوس هذا نكتب فامطوس وين قال ثا وين قال ث وين قال ت اشوف خاطر اشوف ذو شباحة نتمسلايث شباحة نتمسلايث تمورت غثايط نقول تمورت عم كيزرع شباحة نتمسلايث وين تيزرعن إلا ولا كيدي قال طمطوط أشوف ممكن يقال طمطوط بوركوا با نقول وا غاديين عم كي يقزران غيقدعن الشباحة نتمسلايث وين يديرون وين ديك تربى هكا دونك تو إذا نتا شي طلع يقع أم وينا نتسبنيوليث نغ طاليانيث أو c'est-à-dire أو نتفرنسيس
فوالا هذا الأو غولاغ غومان اتسيتيرا اتسيتيرا فو في ننتهى نو فافا اتسيتيرا دوبل عيني دو كيش كذا مقران كيش كذا مزيان فهمت ما دينيغ إيوالا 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 ثوالا مازال ما عندنا ثوالا نوالا نوالا لازم نعرف راه كيف نوالا ثوالام وثوالمت ولن ولنت فوالا هذا و دونك نسعى فو يقرد لغتنا عيوس نتقصد اسمين اللي خدمت اللي وفي غدوك يساوي لام 35 يساولن قف مازيغت بلوس 3 يساولن يونديسن ضرو رو اش كيكون صافو واوال وايت س وايت ز علقتني داك يقرايد يونو بريد يقرايد اكس فرانسيس يعني سي مازالو زدو في غرا ويقرايد وساول غ ن باري فهمتي باريزيانا قارن غ باري قارنو قارنا على باري قارنتي مون ميردي اتسيتيرا غ قارني ويني غ ن باري تما كتب اي غير يعني تشيتشيني دنكي غ اي غير اي غيل يغلن يغيل أطاس يغلن عم أغرم كيزقلك سمعتي أغ يول راح نسحبك وغيول ما نروح في الدرس أنا شي مزيان تحبين هذاك من غيول نديرو حوايج انت باش هاد عبين فلاس أنا نبدا في الدنماركية غلير الدنماركية هكذا غلير صغ لا يغ في غيمي فانا لو كانت زيك لاند عن غول لا ما كيديرش كان ناند زيك نكتبيت هكا ولا تنظر انت خير هكا هكا غاكا تمازيغ ديك ساطاس نغط تمازيغ غوايني الا عطاس قلت مازيغ عطاس قلت مازيغ انا بغلير هذا انا مكان دياس غلير غلير غوذغ تغلايا في غيمير ايتترا انوا خير غوايني نغوايني كي غورين غوايني اخر غوايني اخر يغيلي غالن اغرو في لقات نكتب هكا لكن باسكو لنا طاس اسولاي غو اطاس كت مازيغ دونك شاك نكون بريدي فوق نكتب سين سكين ق الح ق الح شوف ماشي يمكن يعني اكسني وث الحوايج باسكو يمكن فهم كسو راه كنت سبينا باللي كسو عليكم ما راه نكتبها كوس أم كانت تدغمت إيمان
كدس مرا سرنو ترى شهر مشد كسافوسيم سنة نغ أكم وثا ويكذم كسافوسيم سنة نغ أكم وثا زعما تصرت فيرغول كس افوسيك شكي نسى كسافوسيك سنة نغ أك وثا كسافوسيك سنة بالعز درنو عيجل معاك وثا دونك كوس يكسف نحو جرا نناد في انين عوث نحو جرا ف كاس يدننا في كاس فك مي زمرطا ما تبغيت وهي فك شغل فيك نروح فك شغلي كنروح فك شغلي كنروح فدك هاكا ياك الناتي ديالك يماك هذا غادي قريتك يمام كلاكرا مارس نعلم الوا كاينين غادي ربي تيشكي لي سماون يما بابا ايتترا هذا السقم وإلا ثني ديريكت يماك يمام يماس يما في النغ يما ثون يما في السن داكور ومن بعد هاد نعلق لي برنامج كنت كتبها كني نطرحهم في فيسبوك اتفهمي لا لي انستغرامير نتماسيخ يفهم كل شيء شغل فكا يو ز يعني نادي تسكد ز يدي تسكد باغ زوما وهي تغال زوم من بلا ما دوبليت زومور زولار زالار خاطر يمسلاين تمازيغ ديما تدوسي الا زوم غابريد كانت زوموغ اطاسي برا زول غابريد زالار ديما اطاسي برا اثن فوكيتني دا كويت نورمالمون او كويت 35 لو كان غنتحسب ما تفهم لنا 35 بلس 3 نيو زوز فرا غادنا الناس لونيس يتمنقلات او كدا يتمسلاين الناس شو كثر لونيس اوكي لونيس اكو ذ ايت مسلاين يموت حمرا بهم كيتقارن يونس شو كيسنين الناس مسلاي ما د اي طار ما تيطرق مسلاي ما يطرطق مسلاي ما يطرق امسلاي فرنسي داش المعنى امسلاي ما يطرق فرنسيس le verbe quand il éclate. Le verbe quand il éclate. هذا باش هذا مسلاي. سينا زمرنا امسلاي égale le verbe avec un E. Francis
Non, de verbe. بلا الأو ستانجليزي. أمسلاي. إمسلاين تدون ديما سين سين. ديما. باغ تشيغ ستسغ. نا تتسغ. لا ولا قال تتسغ. تشيغ تشيت. تشيغ تشيت. باسكو لا كيقال تشيت لا كيقال تشيغ. هاد نوغال وين تيدير نوغال تسوغ تشيل إيتشا تتشا نتشا تتشام تتشامت شان شانت. فوالا. أمسلاي يسعى تيشكي غطاسي بردان نقار ستة ستة. اسميت فوق هاكويت يمسلايني يساولني هاكويت نتمازيغت وفيغد اساولايني ايوا مسمى كان جود دار قرناص نتمورا قرناص ت كان نتمورنا قرناص ذو ارطبان عريضة أطار إطارا يعني كيتقال أضار إضارا. مثلا أوضاني أطار إطوضان ولا كيتقال أضار إضوضان. وهي لا ولا كيقارن أطو لا ولا كيقارن أضو هكا. وهي عندنا شو وهي لا ولا كيقارن إطس لا ولا كيقارن إغص إيكال فاغوني فاغوني كين ناري صافان كو أرطبان فاغوني إطس او قارن أولاش إيتشوك أو بارام هذا هو أ غو رو غورا صغو رو غورا صغورو هكا. غنكتب أغنجا أغنجا معنى علاش يتاكل فا غن جاوث فغنجاوث يغنجاوين غنجا يغنجاين. أتفهم ملك ذا قبايليت تسهل إثيرا أسمو وريو عربيس. تبغى ما تكتب طابرات ما تكتب ما ميساج قالك تروح نجعلوها في الطقطاري كاع قرصان لازار أشياء يحب بليهم أسين أقلين استابيت التليفون هاي كان مزيانين أما يكن أما يكن مزيان هذا هذا سون أما أسين أقلين ألا إي وطا لا ويدي سيقار بوضا هاكا لا ويدي سيقار قضا لا ويدي كذا بوضا بوركوا با كل واحد كيف يدينا ديال القبائل كلنا ديال مازيغنا كلنا اكون شعار الحق في دينين ام كيف نقار واثنانو ام كيف نقار ذوينا في غرنا يكبرنا قرويس اقلينا لا يوطا غباري بوان أقلين قيمة يون ريستوران قارن هس لا فوا دي نور باغ اكزومبل ياك
téléphone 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 Eras et Mohamed téléphone Eras et Mohamed point Inayid ويكتب وفيرت الخدمة فيرغول إنايد دياس ما رادفك أتكتبهم أمكتب غم تمازيغ حدوك نتسايل داكور هات سنت مازيغ فوالا